فين غاديين؟ البحر ليتس جو. من سبب خفت النيوم، من سبب خفت النيوم، وهذه الدنيا دارت عليا. رفضتني وناي وانا ما عندي تضاري، رفضتني وناي بغات لك لو فراي، نتشوفوا صنصاري ونعيشوا غير في الصهاري. يا سيري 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 بسقتك وادي، بعدي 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 يا والله ما ردي. يا سيري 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 بسقتك وادي، بعدي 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 يا والله ما ردي. كونشي عليا الحب راني ضايع، كيبا صافي سايي سلتي داك الكاين. كونشي عليا الحب راني ضايع، كيبا صافي سايي سلتي داك الكاين. صدمتني وناي بغاتني كلا الفراري، رفضتني وناي وانا ما عندي تضاري. صدمتني وناي بغاتلك كلا الفراري، شوفوا صنصاري ونعيشوا غير في الصحراء. السلام عليكم، في خاطركم كاملين تحية خاصة لعشاق الأغنية الشعبية. هيا كل شي معايا كاملين.
سلام، هذا واحد الفلوق غادي نديرو لكم من البحر انا وبنتي. هذا البحر زويون بعيد علينا شويه، ولكن الهبطه زوينه ولكن الطلعه صعيبه. غنوريكم الدروج الا ما نزلتيش فيه 2 الكيلو وعاد مشيتي لدارك فهاديك الطلعه ديالو ما تسمايش، في واحد العقبه صعيبه باش تطلعي. شفتوا الريح غادي ينزلنا. ما قلت لكم غادي ننزلوا هادشي كامل. ها هي الهبيطه زوينه ولكن الطلعه صعيبه. عرفتي هاد النزله دايره بحال مولا يعقوب، بحال النزله ملي كنت صغيره ما عرفتش دابا كيفاش ولا مولا يعقوب. شوفوا الناس جينا انا نازله. كنا قلنا ندوش نعوموا شويه، عندي شويه تشقيق. كنا قلنا نعوموا شويه في البحر، ولكن شويه الريح برد. هذه هي الصيف ديالنا في الدار. والله في العوينات كيشوف في البحر بحال اوريكا لا تقريبا، حتى الماء راه كيخرج من عندنا حتى داك اليوم كاين البرد ما حسيناش به. زعما بغينا نجوزو بيناتنا ناخدو شويه الشميشه، مسات الشميشه، كل واحد غيشوف البحر شحال زوينه. المهم ما تساواش هادي مهمة واخا مكايناش الشمس. دوماج حنا مزيان جبنا معنا هاد الطريكو والبرد، شتي راه داكشي كله البرد فيه البرد ياك. هادي جايبه معاها ماكلتها كما وريناكم، ريشيبس الزريعه الزريعه الدنماركيه. حيت عادي ضرني راسي. ايوا واش غادي نقول لك، الا بغيت نكمل هذا الفلوق نمشي للدار نشوف صوريني ندير ماسك في الوجه نوريكم. زعما ماسك ملي كتجي من البحر، يعني تخيل راه كانت الشمس وغنوريكم زعما باش تجي كيفاش تهتمي ببشرتك. قلنا زعما خلينا نتخيلوا بان كاينه الشميشه. غنوريكم الغروب واخا هكاك زوين. تشتغل بها ماما. شفتوا دابا انت البحر ما فيه حتى واحد، اصلا حنا جايين معاك وين السبعة والريح 7 لا جينا تال اصلا وانا كنت خدامه. جات قالت لي ماما يلا نمشيو للبحر، ما كانش على البال بزز انا بعدا باش نوضاتني، وسولتها قلت لها كان شويه البرد ما نقدرش، لان اللي عنده شويه اللي عنده الميغران كنغوت مع الريح هذاك الشيء علاش. ولكن شوفوا البحر واخا هكاك زوين والواحد يشوف غير هاد المواج، ماشي بحال المغرب. هادشي اللي ضريبه الغربه، يعني البحوره سبحان الله ماشي بحال شوفي كاينه الحجار. البحر ما اليوم بعدا فيه شويه المواج. شفتوا الطلعه هي اللي صعيبه. دابا فين نزلنا وحنا غادي نطلعوا دابا غدا اليوم غدا ركابي. اما كنعرفش نهضر، شحال هادي ما شديت الكاميرا. يمكن زوين
غير باش تشوفي البحر شكل زوينه سبحان الله، كتريح النفسيه. ايوا بنتي الكبيره البنتي الصغيره راه عندكم في المغرب، هو بقات معايا. ايوا البلوك ديالنا كيسالي. ايوا البحر كان برد بزاف، حنا راجعين للدار. شوفوا الدنيا شحال زوينه وخاويه، شوفوا شحال زوينه وخاويه.